السلام عليكم أعزائي المشاهدين. اليوم عدة تجربة اخترعتها لكم من أموات بسيطة مثل ما أنتم تشوفون هاي الأموات. تابعوني وشوفوا ماذا يحصل. عند هاي المروحة لحد الآن هسه مطفية مثل ما أنتم تشوفونها، وعندي نقطة توصيل مثل ما أنتم تشوفونها. شوفون شلون راح أشغل هاي المروحة الأرضية على ذن الأموات. أول شيء أستخدمه هو الملح. هذا الملح، أول ما أستخدم الملح وشوية من الماء مثل ما أنتم تشوفون. عندي ليمون الحامض هم راح أستخدمه، كمية من الليمون الحامض مثل ما أنتم تشوفون. نخليه هنا، نخلي الملح هنا مثل ما أنتم تشوفون. هسه ايش راح أسوي؟ هذا عندنا هسه قضينا من الليمون. عندي النوم الحامض واخبط وياه دهن الزيتون. هم محتاج منه لا كمية، هاي القياس مقداره مثل ما أنتم تشوفون. طبعا هاي الأمواد أعملها أنا بالبيت، أستخدمها لهاي المروحة مثل في الكهرباء، أشتغل ليها ساعتين 3 على هاي الأمواد. طبعا أشحن موبايلي من عندها على هاي المادة. هسه شوفون ايش راح أسوي. أول شيء هذا السالب أخليه هنا بالليمون الحامض. هذا السالب ما أنتم تشوفون، فنقرب من شوي. خليه هنا بالليمون الحامض. وهذا الموجب هم أخليه هنا مثل ما أنتم تشوفون. ما تركيز. عندي وايرين أستخدمهن سالب وموجب، أخليهن يتصلن من الملح للليمون، وهالشكل هم من النوم الحامض للملح. هالشكل أستخدمهن هالشكل مثل ما أنتم تشوفون. هسه عندي هاي المروحة مطفية. شوفوا وين راح أخليه، بس لاحظوا وياي، لاحظوا على هاي الأمواد أشغلها مثل ما أنتم تشوفون. شوفوا خاف تقولون هذا كهرباء موصلها لو فد شيء، أصلا ما موصلها أي شيء، على ذن الأمواد اللي أحتاج شيء. شوفوا لاحظوا، بس لاحظوا لاحظتوا ذن الأمواد الكميات اللي استخدمها. شوفوا الليمون الحامض نعصره، ناخذ الماء مالته، كمية عندنا من النوم الحامض هم نعصره ونخبط وياه دهن الزيتون. وعندنا هذا الملح، ملح طبعا هو ملح عراقي هم نستخدمه. كون الأمواد نفس ذن الطريقة، لا بين واحد زايد على الثاني أو ناقص منهن، ذن القياسات. شلون هسه استخدمتهن مثل ما أنتم تشوفون. وهذا ما عندنا. وشكرا لكم. شكرا.